الأصوات العراقية ما لها حل، والله العظيم ما لها حل. يعني شجن، إحساس، تحس لما يتكلم كله جروح، كله تبكي. يعني لو مو شرط يغني، مو شرط مثلا يقرأ قراءة معينة، لا لو يسولف أنا رحت وسويت، تبكي مع تنهار. يعني إحساس، كمية إحساس مو معقولة في هالشعب والله العظيم. سبحان الله، في مقولة قبل قيلت بأن مقام الأصوات ولد في اليمن، من يعني بداية الصوت الجميل ولد في اليمن وترعرع في الحجاز ورقص في مصر وبكى في العراق. الحين بسمعكم قراءة للقرآن الكريم بمقام عراقي. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ما شاء الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. سمعت اللهم بارك الأصوات الشجية العراقية قبل لا تكون عندهم مشاعر وأحاسيس. هم شعب عظيم، عندهم أعظم حضارة. حضارة العراق حضارة ما هي هينة. الموضوع مو يا عراقي العراقي ما أدري وين، لا، عراق ضخم الموضوع. يعني شعب رائع، لكن عندهم عيب واحد والله العظيم. يعني العيب، اسمحوا لي إخواني العراقيين اللي يتابعوني، ما يصير كل شوي تهوشون على الحدود. شقيتونا شق، نبي نستقر خلاص عاد كل شوي مظاهرات بالبصرة، وشنكم تدشون، شنكم تطلعون، شنكم عفستونا. الشعب كله حجز هني، حجز كلي صار. نصيحة، لا تصيرون وقود لا يقود، وقود لا يقود. يشعلونكم وهم يوخرون يخلونكم. ترى هذه كلها أطماع خارجية. أسأل الله يرزقنا ويرزقكم الاستقرار. قولوا آمين.